المرحله الجايه. ايضا في نقطه مهمه لازم ننتبه اليها. احنا طبعا كنا نتمنى ان اخواننا كلهم ينجحوا ويحصلوا على مقاعد مجلس الشعب، بس ما حدش عارف الخير فيه. ربما لو نسبتنا زادت يحصل انقلاب على العمليه الديمقراطيه، مش عارفين. فدايما انت تحاسب نفسك على اللي بتعمله، انما ما تحاسبش نفسك على النتائج بتاعت ربنا سبحانه وتعالى، ومحدش عارف الخير فيه. ما هو حسني مبارك وجمال ابنه وصفوت الشريف كانوا في منتهى السعاده لما خلصوا انتخابات 2010 ونجحوا وخدوا المقاعد، وكانوا بيعتبروا ان قمه الخير بالنسبه لهم اللي عملوه. انما اتضح بعد شويه ده ما كانش خير ولا حاجه. يعني اذا مساله الخير والشر والمكسب والخساره دي مساله نسبيه، مساله مرتبطه بايمانك انت وبارتباطك بربنا وفهمك بالامور وبتوظفها ازاي وبتشتغل فيها ازاي. وفي امور قد تتضح لك الان وفي امور لا تتضح لك الا بعد فتره. الناس كانت زعلانه من ان احنا بندعم الدكتور محمد يسري كمرشح للسلفيين، وقالوا ان السلفيين متعبين وعاملين مشاكل، وحبوا يعاقبوا السلفيين في شخص محمد يسري. انا بنفسي شفت شباب قالوا لي كده، مش بتكلم على حاجات يعني منقوله غلط او اي حاجه او تقديرات، لا، واتناقشت مع ناس كتير. لما طرحت فكره ترشيح الدكتور محمد يسري بغض النظر عن مساله الدايره، ده موضوع تاني، يعني المكان الجغرافيا، ما كانتش مطروحه كنوع من التنسيق مع السلفيين، ولا كانت مطروحه ولا مقترحه على انه احنا السلفيين حلوين فهنرشح واحد منهم او وحشين من العمل. ما كانتش مطروحه ابدا كده، ولا بنسبه 1 في المليون ده حصل. واي حد تصور حاجه غير كده يبقى بناء على استنتاج خاطئ. طبعا استنتاجه الخاطئ ده ممكن احنا نبقى مقصرين ان ما وضحناهوش، مفيش مشكله، بس حتى لو ما وضحناش المفروض الاخ ياسر اخوان وما ياخدش قرار مخالف لما قالوا به، لانه جايز يكون هو سبب ترك الجماعه والحزب من خلاله من غير ما يكون فاهم. وده للاسف حصل ولو بشكل جزئي. ليه؟ لانه شغل مخه بطريقه غلط. واحد قال لك ده السلفيين تعبانين وعاملين وبيقدروا محمد يسري من غير ما يقدروا يصلوا الطرف. وواحد قال لك ما هم قافليننا في الفيوم ومش عارف فين وفين عاملين وضرب اخر. طب خلص يا جماعه. ما خلاص يبقى مفيش معنى للجماعه. مفيش معنى لوجود قياده. هو الامام البنا ليه حذر من الرجل الصالح غير المنظم وغير المنضبط؟ عشان كل واحد يتصرف بدماغه. يبقى فضل الجماعه وبركتها دي وجودها ان هو بيتجمع فيصب في نهر يعمل فعاليه ويعمل تاثير. انما لو كل واحد فينا حسب واستخدم في المواقف اثناء المعركه وبنى تصرفه على تحليل ويبقى خلاص باطل. انا اخطأت باجتهادي او تصرفي حاسبني ما يجراش حاجه، انما ما ينفعش اثناء المعركه نفسها. خلاص كان الكلام ده كله قبل باب الترشيح. انما بعد ما اتقفل باب الترشيح واتفقنا هندعم فلان ولا علان، الموضوع ما فيش مجال للمناقشه والكلام. نحاول نشوف نحل الموضوع ازاي حتى لو كان فيه اخطاء. انما الاقتراح كان بتاع دعم الدكتور محمد، لان الدكتور محمد يسري في تقدير الشخص ومن خلال احتجاج مباشر اكثر من 20 سنه من اعقل السلفيين في مصر واكثرهم مرونه وانفتاح. طب ودي تفرق معانا في ايه يا عم مصطفى؟ تفرق معانا في انه السلفيين هيكونوا موجودين في المسجد، واحنا وجدنا صعوبه كبيره للتنسيق او التعامل او التفاهم معه، بالذات مجموعه اسكندريه. وده كلام ماهوش خايف، كانوا في التحالف وانسحبوا. وحاولنا مره واثنين وثلاثه واربعه وخمسه، ومش سهل ان انا كل ده اعلنه، مش دلوقتي يعني، على الاقل في الاعلام والصحافه خلاص هيقعدوا كل الدنيا يقول لك حرب بين السلفيين والاخوان ويتكلموا ويجيبوا ويسووا. الفكره دي كانت انه ده لو دخل المجلس هيبقى حمامه سلام وهمزه وصف جيده بين اعضاء الاخوان واعضاء السلفيين اللي موجودين، لان له كلمه عند السلفيين والراجل فاهمنا فيقدر ينسق. واحنا محتاجين للتنسيق في الجماعات، تنسيق في حاجات كتير، عايزين الموضوع ده. لو كان احنا محاولاتنا معاهم في الشهرين الثلاثه اللي فاتوا كانت سهله وكان التنسيق في الموضوعات كان سهل، ما كناش محتاجين مثل هذا. ولكن الحاجه التي دفعت الى هذا هو صعوبه التنسيق الفعلي والتفاهم الفعلي مع مجموعه اسكندريه، وهي للاسف المجموعه الرئيسيه في حزب النور. احنا ما اخترناش الدكتور محمد ولا اقترحنا ترشيحه عشان نقرب من السلفيين بس، وانما لانه هو عالم
وهو من الناحية الفكرية واقف في الحدود الفاصلة بين الإخوان والسلفيين، الناحية الفكرية. وراجل واخد دكتوراه في الهندسة الكيميائية التحليلية وتناول بدرجة واسعة. فكان المقترح وأنا كنت صاحب اقتراح، ولما قلت صاحب اقتراح مش صاحب قرار عشان بس تبقى الصورة أصلا، لأنه الكلام على ما وصل لبعض الشعب وبعض المناطق قالوا ده المهندس خيرت جابه فرضه على الإخوان. وده للأسف من سوء الظن وسوء التصرف من بعض الناس وطريقة تفكيرهم، ودي حاجة بتقطع قلب الواحد لما يبقى شبابنا وبناتنا بيفكروا بالطريقة دي. كتير من شبابنا وشاباتنا بيتأثروا بما ينشر على الفيسبوك أكثر من ثقتهم في الهيكل بتاع الإخوان أو الحزب، أو من المعلومات اللي ممكن تيجي. حتى لو حصل إن المعلومات ما وصلتش، الأصل عندك يبقى الثقة، مش لأن احنا ناس منزهين عن الخطأ، بالعكس. إنما هي في المعارك الشرسة اللي زي كده ما ينفعش ان كل واحد يقول لا مش عاجبني رأي المسؤولين، خليني بقى انا ايه بلاش ده، انا هنتخب ده او اعمل كذا او اجيب او مش عارف الحاجات الكتيرة اللي حصلت واللي اتقالت احيانا. دي نقطة في منتهى الخطورة، لانه لابد نبقى واعيين بطبيعة المرحلة والمعركة. ما هو انا لما بحدد ادواري لازم في الاطار العام ده، لانه لو انت مثلا فاهم ان المعركة هي مجلس الشعب وهتخلص، وبعد كده لو ليك أغلبية هتحط الجماعات التأسيسية انت وغيرك ولا الحكومة انت وغيرك والأمور ماشية وسالكة زي ما حصل مثلا في أي بلد ثانية كان فيها تجربة انتقال ديمقراطي. ده الوضع عندنا مش كده، ده عندنا صراع وعندنا معركة جديدة زي ما قلت. يا جماعة احنا مش واقفين ورا الراجل ولا بندعمه عشان نقرب بالسلفيين أو عشان نتحالف معاهم أبدا، لأن دي خلاص قصة خلصت. احنا عرضنا على حزب النور وانسحب من التحالف وقال طول ما الوفد والعلمانيين معاكم مش داخل معاكم، انا هعمل تحالف المسلمين بس ومش داخل مع اي حد فيه. كلنا انت كان مجلس الشورى المفروض تتحرك له من دلوقتي، لانه الجمعيه التاسيسيه اللي هتحط الدستور هتختار من خلال مجلسي الشعب والشورى. فحتى كنا زمان ما حدش بيهتم بالشورى قوي، لانه يعني مجلس اذا غاب لا يحس، واذا حضر لا يحس، واذا غاب لا يحس. فالناس في ثقافتها انه ما هوش مهم، بس بالنسبه لك كاسلاميين الان هو مهم عشان الدستور. بعد كده اتلغى ما يتعرض موضوع تاني تفكر فيه براحتك. انما الاعلان الدستوري اللي استفتي عنه الشعب في مارس بيقول ان اللي هيختار الجمعيه التاسيسيه هتدخل من خلال مجلس الشعب والشورى. فانا بالنسبه لي تمثيلي وحصتي في المجلس مهم، انا ومن حولي من الاسلاميين. انما ما ينفعش الكذب، ما ينفعش الكذب. واحد بعت لي رساله على التليفون وبيقول انه من الاخوان، ما اعرفش طبعا ممكن يكون بيكذب برضه كتير. بيقول لي ان احنا عرفنا انك انت قابلت مصطفى النجار في قطر، وقلت له نجاحك هيبقى على جثتنا ومش عارف ايه وايه وايه وكلام زي كده، وانا اسحقك وكلام وانت لازم تعتذر بعدد افراد الاخوان عن هذه الاساءه. والواقع ما حصلتش اصلا. انا لا يمكن لا اقول لمصطفى النجار ولا اي شخص هنسحقك ولا ما نسحقكش اصلا، يعني الموضوع مش موجود. انما اذا كان هو من الاخوان وسمع الكلام ده من حد وصدقه وبنى عليه موقف وقرار وبيطالبني باتخاذ سلوك للموقف ده، فدي مأساة. لازم نعرف نجيب معلوماتنا واخبارنا منين، ولازم اللي مش وصل له المعلومات والاخبار يسال مره واثنين وثلاثه، والشعب او الاسره اللي فيها اختلاف يقولوا لنا. انا عارف ان في طرق اداره تقليديه في بعض المناطق وفي حتت فيها اختلاف. احنا وجودنا في المساجد ضعيف جدا جدا جدا، يكاد يكون منعكس. وطبعا ده ناتج من انه من 1992 لما مبارك ومجموعته وحبيب العدل واللي قبله واللي بعده ضيقوا على العمل الاسلامي في المساجد والعمل العام بصفه عامه، اصبحنا مش موجودين وغيرنا موجود. ولما اصبحنا مش موجودين ظهر جيل جديد موجود من الاخوان الان، اللي هو انا هقول ان هو من سن 20 ل 40 سنه، ده ما شافش اصلا العمل المسجدي وما بقاش العمل المسجدي جزء من ثقافته. فالموضوع عايز تركيز وعايز ترتيب، يبدأ في حرصنا وإصرارنا على التواجد المكثف في المساجد لأداء الصلوات والفروض وحلقات القرآن وحلقات الذكر والحلقات الدعاء، وترتيب مجموعات كثيرة من الأنشطة داخل المساجد. وبرضه الاهتمام بالتركيز على بعض الدعاء اللي يتحرك يدي دروس وطول الجمع، لأنه أنا بتحرك في مساجد مدينة نصر وفي مصر الجديدة ومناطق ثانية وجودنا ضعيف بدرجة ملحوظة واضحة. فالعمل المسجدي مهم جدا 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 لنا، دعويا وتربويا واجتماعيا وسياسيا على كل المحاور. ده نقطة الاضطراب وبوابة
رئيسيه لكل مجالات العمل. فطالما احنا ضعاف فيها سيظل كل مجمل عملنا ضعيف، مهما نجحنا في حاجات ثانيه فيظل مجمل عملنا ضعيف. النقطه الثانيه والمهمه اللي هي بتمثل اقتراح عايز دراسه واحنا كنا بنشتغل فيه قبل فترات التطبيق الاخيره بتاعت التسجيلات وجاي، اللي هي مساله تقسيم الاحياء الى مربعات سكنيه، وان كل اسره او مجموعه من الاسر تبقى مسؤوله عن مربع سكني بكل مجالات العمل اللي مطلوبه جواه. حتى الان الظروف كويسه، ممكن النهارده لما بنجيب حي او مربع سكني نعمل له مجموعه من الامناء من بعض الاهالي اللي موجودين، من بعض ائمه المساجد المقبولين، من بعض الرموز اللي معروفين. فكره النخب العاليه اجتماعيا شويه ضعيف، فدي نقطه برضه عايز التفكير فيها. وتاثيرنا في النخب او في الاوساط الشعبيه القليله قوي وطبقه العمال والطبقات الفقيره ضعيفه، غير ناجح في التواجد فيها بدرجه اكبر. فانا عايز اقول انه مساله التواجد الشعبي والجماهيري قضيه على بعضها عايزه تفكير وعايزه مزيد من الدراسه، ولازم التفكير والدراسه يبدا من تحت الشعب، لان انت اللي عايش في المنطقه وانت اللي عارف وتصور البدايه تكون ازاي. انا عايز اعرف عارف انا عايز اوصل لايه في الاخر. عايز اوصل ان يبقى عندي قدره على ان انا احرك اكبر قدر ممكن من الجماهير في مشروع، مش في الانتخابات بس. يعني مش مساله ان انا بقدم خدمه زي ما بيحاولوا يشوهوا صورتنا عشان الانتخابات، لا. انا الانتخابات عندي وسيله وليست غايه، انما عندي الاساس هو بناء نهضه الامه على المرجعيه الاسلاميه. عايز الناس كلها تشارك ولو بدرجات متفاوته. فاوصل لها ازاي؟ اليات تواصل معاها، التاثير، الحركه. برضه النهارده لما ننزل مظاهرات او ضغط او حشد عشان اضغط على اللي بيحاولوا يحاربونا واطراف الصراع الداخليه من الجهات المسؤوله او غير المسؤوله او جماعات المصالح، وغير محتاج مش عايزين مظاهره يبقى فيها الاخوان بس، عايزين الاخوان وعايزين الناس بصفه عامه. والنهارده اللي خرج على التزام الاخوان في انتخابات 2010 واستجاب لضغط امن الدوله وراح رشح نفسه في الدايره ونجح وفرح بنجاح وما زعلش على الخروج عن الاخوان، كانت النتيجه ان ما عادش في المجلس الا شهر او شهر ونص. وهو نفسه لو موجود في وسطنا النهارده كان ممكن يبقى احد مرشحين الاخوان وينجح في مجلس اكثر استقرار. اذا والله اعلم طبعا، انا برضه ما اعرفش اكثر استقرار ولا لا.